اهلا وسهلا خوتي خواتاتي المهمات الغاليات، لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير بأتم الصحه ان شاء الله. نتوما كتشوفوا في هذا الفيديو اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وصفه جديده من وصفاتي، وصفه طبيعيه الناس اللي عندهم البرد ولا الوليدات الصغار اللي فيهم الكحه وما خلاو ما داروا ليهم وشروا ليهم الدوايات وما نفعوش معاهم. ان شاء الله هذه الوصفه غتنفع معاكم مده 3 ايام، النهار الاول غتشوفوا الفرق. المهم قبل ما نبداو بلا فيديو نبداو بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مهم كنتمنى هذا الفيديو الا عجبكم ما تنساوش خاصكم من اللايك، الله يجزيكم بالخير. ديروا لي لايك في هذا الفيديو، وكنتمنى يكون فيه عدد كبير من المشاهده باش يوصل للناس. وممكن شي ناس هكا فيهم كحه مرض وما خلاو ما داروا محتاجين لشي وصفه بحال هذه، كنتمنى توصلوا لهم هذه الوصفه فضلا وليس امرا، وانشروها لكم الاجر. المهم ما كاين محسن من الوصفات الطبيعيه، وهاد الوصفه راه ديال جدودنا وكانوا كيديروها جداواتنا بكري وكانوا كيديروا والدينا بكري. ايوا صافي قلت بنتي فيها الكحه ما بغاش تحيد منها، شريت لها الدواء الاول الدواء الثاني والو. صافي واحد السيده عطاتني هاد الوصفه وتا ماما قالت لي ديريها، صافي قلت غنجربها الا نفعت معاها غنشاركها مع المتتبعين ديالي. درتها ليها نفعت معاها قسما بالله الا من النهار الاول كاين الفرق. المهم كانت ما كتنعش من الكحبه، كتبقى تكحب حتى كتقيا. صافي درتها لها المره الاولى كحبات شويه، المره الثانيه مع مره ولا جوج مرات في الليل صافي نسيت. المهم اليوم يومين غدا نكمل غدا ان شاء الله. كتبعيها لها 3 ايام لوليداتكم وكياخذوها الناس كبار الوليدات الصغار. انا بنتي عندها 8 شهور وغنعطيها لها، غنعطيها تقريبا نص معلقه صغيره غادي تاكلها على الرواق ونص معلقه في الليل. المهم كندير لها تومه غير صغيره ان شاء الله. الناس كبار حتى هما ياخذوا معلقه كبيره الصباح على الريق ومعلقه في الليل، ولا ياخذوا معلقه في الليل ملي بغاو ينعسوا. صافي المهم بقاو معايا باش تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر وما تزابيوش. المهم فرجه ممتعه. المهم بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكونات ديال هذه الوصفه 3 المكونات فقط. غادي ناخذ هنايا 2 فصوص ديال الثوم، ولا وحده مثلا بنتي غادي ندير لها غير هذا صغيور حيت يلا عندها 8 شهور. بالنسبه للناس الكبار ياخذوا واحد كبير ولا 2 فصوص كبار بحال هكا. ومهم جهد معلقه كبيره. بنتي غادي نوكلها معلقه صغيره. المهم انا غادي ندير معاكم هذه الوصفه وان شاء الله كنتمنى تنفع معكم. وهذه راه دقه ببطله، غير جربوها قسما بالله الا جربتها لبنتي من الليله الاولى نسات مزيان. تبعوها مده 3 ايام الكحبه غتحيد. غادي نحتاجو هنايا الثومه مسلوقه كيف ما كتشوفوا هنايا، راه سلقتها مزيان بالقشره ديالها. هنايا غنحتاجو زيت الزيتون. زيت الزيتون راه غني عن التعريف، راه دواء صيدليه عندك في البيت، هذا راه مزيان البرد الدواء. ماشي مزيان غير البرد، راه مزيان بزاف الامراض. الناس اللي عندهم السكر، الناس اللي عندهم الله يحفظ السرطان يشربوا هكا زيت العود على الصباح. مهم مزيان بزاف ديال الامراض. يعني زيتون زيت زيتون طبيعي. هذا عسل الحر كنبقى عندي غير واحد شويه العسل الحر ديال النحل، هذا ماشي العسل العادي، هذا عسل طبيعي ديال النحل. كانت عندي قرعه عامره ومخليه غير الدواء، بقى غير هاد شويه. المهم غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي ديروا لهاد الوصفه ديال الكحه. دابا راه كيف ما كتعرفوا دابا راه البرد، ويعني كلشي الناس تقريبا كلشي الناس مراد بالبرد، خصوصا الوليدات الصغار. يعني كتكون ما عندهمش المناعه وعندهم المناعه ناقصه، دغيا كيشد فيهم البرد. انا بعدا ما خليت ما درت ليها من الدوايات، شحال من سير وشريت ليها التسير ما نفع معاها والو. صافي قلت غادي نجرب لها هادي ونشوف. ملي جربتها لها من الليله الاولى نسيت شويه مزيان، كحبت شويه. الليله الثانيه يعني كحبت غير مره ولا جوج مرات في الليل. صافي الثالثه الحمد لله اللهم لك الحمد. زوين هذا دواء طبيعي ما يضرك ما حتى شي حاجه. المهم هنا شديت هاد الثومه غادي نمعكها مزيان كيف ما كتشوفوا.
انا راه كنت سلقتها دغيا غادي تمعك ليا كيف ما كتشوفوا. هنا راه غادي نعطيها غير النص ديالو، غنعطيها غير النص ديالو، النص نخليه لها حتى الليل. النص دابا راه الصباح غادي نعطي لها، يلاه غتفيق غنعطي لها قبل ما ترضع. نعطيوها معلقه الصباح على الرواق ومعلقه في الليل. ملي تبغي تنعس تكون ناعسه في بلايصه سخونه، خصها تعطيها معلقه صافي وغطيها مزيان. وتفكروني راه كانت كطلع ليها السخانه، والكحبه عرفتي دازه لا مسكينه. والقويلبات شريت لها هذوك القويلبات ديال الخزامه راه لونهم صفرين. هذوك كنشد ليها قويلب واحد، كندوبو شويه وكندهن ليها بها صدرها، ظهرها، ضليعاتها، عنيقها، راسها. المهم كنصمتها بداك القويلب. عرفتي راه دقه بالبطله. تفكروني ديروها. وقالت لي مولات الفرماسيان، قالت لي هاد القوالب ديال الخزامه دوبيه وصمطيها به، ديري ليها صدرها وظهرها وكتيفاتها وعنيقها وكلها صافي، وكمديها في المانطه ما تشوفش البرد. صافي هنايا غادي ندير هنايا زيت الزيتون كيف ما كتشوفوا. غندير 2 معالق صغار ولا معلقه كبيره. المعلقه الاولى صغيره زيت الزيتون راه زوين، راه دواء اللي عنده زيت الزيتون يشرب معلقه الصباح على الرواق، راه كيحيد منك جميع الامراض. والله العظيم. صافي هنايا غادي ناخذ العسل الحر، غادي ندير ليها تقريبا 4 معالق ديال العسل الحر. يعني بالنسبه بقى صغيره يلا عندها 8 شهور، ما بغيتش نكثر لها العسل الحر. هو عسل طبيعي ديال السكر ديال النحل عفوا. نتوما الناس كبار ديروا معلقه كبيره، ولا الناس اللي كيبغوا السكر. الناس اللي عندهم مرض السكر ما يديروش العسل نهائيا، يكتفيو غير بالثومه وزيت الزيتون. صافي الناس اللي عندهم السكر. بالنسبه للناس الكبار هذه اللي الوليدات صغار ديري لهم غير نص معلقه صغيره. الرد اللي عندهم 8 شهور 9 شهور باقي عام ما كملوش، عطيوهم غير نص معلقه صغيره. صافي دابا غنخلطوا العناصر مع بعضياتهم كيف ما كتشوفوا. تنسجم لينا ديك الثومه وزيت العود والعسل اللي ولا خليط متجانس، خليط واحد. والله العظيم ما كاين محسن من هاد الوصفات الطبيعيه. هاد الوصفات راه ديال جدودنا كانوا كيديروهم بكري. ايوا دابا انتم مسكينه شريت ليها السيروات وشريت ليها الدواء والقويلبات سخانه هبطات الحمد لله، سخانه واعره مابقاش كطلع ليها، ولكن الكحبه بقات فيها وفهاد الكحبه خاويه. ايوا شريت لها السيرو الاول ما دار لها والو، الثاني ما دار لها والو، الثالث ما دار لها والو. صافي انا قلت غنجرب لها هاد الوصفه. عطاتها ليا واحد السيده وعطاتني وصفه اخرى حتى هي، ولكن غادي نديرها لكم حتى هي ان شاء الله. حتى هي دقه ببطله كانت كديرها ماما مسكينه. وصفه اخرى حتى هي يلا دارتها ماما غير دابا ان شاء الله حتى هي غنشاركها معكم ديال البرد. دابا راه البرد وكلشي الناس مراد بهاد البرد المنزله وهذا ما كيخليو ما يديروا. اللهم يديروا الوصفات الطبيعيه بحال هادو. صافي غادي نخلطهم مزيان تيتخلطوا مع داك زيت الزيتون. دابا راه غتفيق باقا ناعسه، غادي نعطيها غير النص ديالو. صافي غنعطيها النص تقريبا قد هكا تاكلو، والنص الاخر غنديرو فيه شي بواطه ديال الزيت ونخليه حتى الليل ان شاء الله ونطي لها تاكلو ملي تبغي تنعس. كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتجربوها لوليداتكم اللي عنده شي وليدات مرض بالكحبه. جربوا ليهم هاد الوصفه راه زوينه، راه دقه ببطله. تبعوها ليهم 3 ايام معلقه على الرواق ومعلقه في الليل ملي يبغيو ينعسوا. غتعطيوها ليهم ياكلوها وانتم مغطيينهم سخانين صافي وينعسوا. وشوفوا تفكروني والله ما تبقى فيهم الكحبه. انا من بنتي جربتها لبنتي المره الاولى نقصت شويه، المره شويه الثانيه كحبت غير شويه، صافي المره الثالثه صافي بدات كتحيد الكحبه الحمد لله اللهم لك الحمد. دابا راه اليوم يومين وغندير لها اليوم وندير لها غدا 3 ايام صافي نشوفها ان شاء الله. يلا المهم كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ونخليكم مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنسوش خاصكم من اللايكات ومن البارطاج، بارطاجيو لي الفيديو وبارطاجيوه الناس وكاع الحباب اللي كتعرفوا الناس باش لهم فائده.
ولعل وعسى هاد الوصفه يكون محتاج لها شي واحد ويجربها وتنفع معاه ويدخل يطرحها من الوالدين، ودعاو معايا بالشفاء ودعاو مع الوليدات كاملين بالشفاء، وكاع جميع المسلمين اللي مريض الله يشافيه واللي صحيح الله يحفظه، اللي بغى شي حاجه الله يحققها ليه في هاد السنه الجديده ان شاء الله. اللي كيتمنى شي حاجه في حياته الله يحققها ليه يا ربي امين. اللي بغات تزوج الله يعطيها الزوج الصالح، اللي بغات الوليدات الله يعطيها الذريه الصالحه يا ربي امين. المهم اللي بغى شي حاجه الله يحققها ليه لينا والمسلمين اجمعين. المهم نخليكم خوتي خواتاتي مع السلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.